لا إله إلا الله العظيم. لا إله إلا الله العظيم. لا إله إلا الله الجبار. لا إله إلا الله المنتقم. لا إله إلا الله القاهر. لا إله إلا الله العزيز. لا إله إلا الله القادر المقتدر. إلهنا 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 اللهم إنا نستودعك المسجد الأقصى وأهلها. اللهم إنا نستودعك اللهم إنا نستودعك المسجد الأقصى وأهلها. سبحانك الودائع عندك لا تضيع. سبحانك أنت القوي المتين. سبحانك أنت السلطان العظيم. سبحانك لا يهزم جندك ولا يخلف وعدك. سبحانك وبحمدك تحصنا بك واعتصمنا بك وتوكلنا عليك واستدفعنا الشر كله بلا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. وكفى. سمع الله لمن دعا. ليس وراء الله منتهى. ليس وراء الله منتهى. لا إله إلا هو رب العرش العظيم. لا إله إلا هو رب العرش العظيم. اللهم أنت المستعان ومنك الفرج ومنك الفرج وإليك المشتكى وإليك المشتكى. يا منزل الكتاب ويا مجري السحاب ويا هازم الأحزاب اهزم أعداء الملة والتوحيد. اهزم أعداء الملة والتوحيد وانصرنا عليهم يا قوي يا مجيد. اللهم يكذبون رسلك ويصدون عن سبيلك. اللهم احصهم عددا وقتلهم بددا ولا تغادر منهم أحدا. اللهم أنزل عليهم رجزك إله الحق. اللهم أرنا فيهم يوما أسودا. اللهم أرنا فيهم يوما أسودا. اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك. اللهم اجعل كيدهم في ضلال وأمرهم في وبال وسعيهم في سفال. يا فرجنا إذا أغلقت الأبواب ويا رجاءنا إذا انقطعت الأسباب. انقطع الرجاء إلا منك وخابت الظنون إلا فيك الاعتماد إلا عليك وضعف الاعتماد إلا عليك. اللهم كن لإخواننا المسلمين في فلسطين.
اللهم ارفع الضر عنهم، اللهم ارفع الضر عنهم، اللهم ارفع البلاء والاضطهاد عنهم يا قوي يا عزيز. اللهم كن للمسلمين في كل مكان. إلهنا طال ليل الظالمين واشتد عداء المعتدين، اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر، اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر، فإنهم لا يعجزونك، فإنهم لا يعجزونك. اللهم كن لإخواننا المسلمين المرابطين المجاهدين على حدود بلادنا، اللهم سدد رميهم وصوب رأيهم، وتقبل موتاهم في عداد الشهداء، وتقبل موتاهم في عداد الشهداء. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، واجعل اللهم ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم وفق ولي أمرنا وولي عهده لما تحبه وترضاه من الأقوال والأفعال، اللهم أعنهم وسددهم لما فيه صلاح البلاد والعباد، إنك على كل شيء قدير. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله